السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف نتوما اخوتي؟ لاباس بخير مزيانين؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير والصحة الجيدة يا ربي. مرحبا بكم معايا في نهار جديد، فيديو جديد. تحية للمتتبعات والمتتبعين فيما كنتوا، داخل الوطن خارج الوطن. تحية للدول العربية بصفة عامة، تحية لكم فيما كنتوا اخوتي. تحية اخواتنا الجزائريات، خاوه خاوه ما بيناتنا عداوة. تحية لكم كبيرة يا اجمل متتبعات الجزائريات. وكنتمنى تتفرجوا لي هذا الفيديو حتى الاخير. الله يجازيكم بخير، الله يرحم والديكم. حنا خوتي رجعنا كنتهددوا على المباشرات، كنتهددوا كيقولوا لك خصك تخرج من هاد، ما تبقاش ما تبقاش في اليوتيوب. انا خصني نعرف شنو عندكم معايا، واش كتسالوا لي، واش كتبغيوني، وشنو عندكم، واش كتسالوا لي، وشنو عندكم عندي، وشنو عندي عندكم بهذا المفهوم هذا. ها واش هاد العالم كامل اللي عمل اليوتيوب تينا تطلع عندي تهددني كتقول لي قول بعد من اليوتيوب؟ شكون تينا اليوتيوب دباباك؟ واش نهار اللي كنت كنقي ال contrato مع اليوتيوب كنتي انت لا كتفيرمي لي على ال contrato؟ ها هضار، انا مزوقه فيكم. دابا انا خصني نعرف انا علاش حرقتكم. انا واش نهار سبيت فيكم؟ واش الملف ديالكم هضرت عليه؟ انا مشيت ران سيدي عدي كندافع على محبوبه، وحنا كلنا محبوبه. ديك محبوبه ما نتفارقش معاها، الا فرقتني الموت معاها. يا نتوما وشكو حرق شطاتكم؟ ها ولا تنهاد الدرجة ربيعة كواتكم ما عجباتكمش تدخلوا في اليوتيوب؟ ها دابا طالعه وحده دابا كتهددني. دابا هاد اليوتيوب مشكل. دابا الجيماي ديالك اختي، انا نقولها لك، تينا دابا سبق لك تينا سبق لك هددتيني في المباشر، دابا عاود كتطلع كتهددني في المباشر. ما خافتيش ديك الجيماي ديالك نديهك عندك المخزن؟ ها ماشي حشومه عليك؟ خصني نعرف انا علاش دابا علاش كتضربوا لي قناتي؟ واش انا عندي فيها الارباح؟ واش لا واش انا عندي فيها كنتخلص فيها؟ واش انا شاده المشاهدة اكثر منكم نتوما؟ انا قناتي بسيطة، كنت انا كنهضر فيها كنقول على الله يا ربي ولا جا منا شي درهم ولا شي، واصلا شمن درهم شمن درهم شمن درهم ما عنديش فيها كاع، تا اورو ما كنربحوش فيها. المهم انا كنتونس فيها بحال اللي كيتونسوا فيها الجنات كاملين. كندافع على محبوبه وانا حره ندافع على من ما بغيت، نهضر على من ما بغيت. علاش كتهضر على اسمر؟ علاش كتهضر على بوجمعه؟ علاش كتدافع على حسن؟ علاش كتدافع على رشيده؟ ومال باباكم؟ واش حرق شطيتكم؟ وانتم شغلكم ندافع على من ما بغيت. ها واش دابا انا حيدت من دوك اللي انا عارفه حتى شكون اللي موراها، انا عارفه حتى شكون مورايا. دابا انا حسيت البارح واليوم عرفت قناتي فيها شي خلل. صافي شفتوا اليوتيوب طالعين اللي كيطلعوا لي اللايفات في اليوتيوب، قلتوا لي صافي هادي راه نحرفوهم. لا، علاش كتقطعوا الارزاق؟ الله يقطع لكم من الرجلين. علاش كتقطعوا الارزاق من الناس؟ ولا نتوما موالفين كتضربوا في الاعراض عباد الله، كتضربوا في الصبيان، كتضربوا في البنات، كتضربوا في العواول الكبار، في النساء الكبار. ها بقيت لكم غير ربيعة برشلونة هي اللي بقات لكم. ها بانتوا على حقيقتكم يا ودي، يا وجه الشكامبات، يا الشارفات الهرفات. ها فيما كان شي شارف كيقيل يبات في اللايفات معلق ومعلقين معاه المويمات. ها اخي انا الملف ديالكم عطيتو لكم شحال هادي، بعثت منه شحال هادي وصدقتو عليكم، عملتو لكم صداقه. علاش شنو خصكم فيا انا؟ شنو باغيين فيا؟ وديك ال réaction الحمقى المهبوله انا كنقول لكم من هذا المنبر بعد مني ولا غنعمل يماك محتوى. انتينا كما انتينا كتقول للناس غنطلع بهم القنوات، حتى حنا نطلعوا بيماك القنوات. انا كنقول من هذا المنبر كناشد الطنجاوي اللي كتعيط له مي السعديه، مي السعديه هو اللي عندك في قلب الدار ديالك، والحمقى هي يماك اللي ولداتك، ماشي ربيعة برشلونة اللي كتطلع نسينا يا الشرفة العارفة كتمسح الكابا للقنوات. ما لالتك ربيعة ما كتمسحش القنوات الكابا، ما كنعبدش من غير ربي سبحانه وتعالى اللي خلقني وخلق هذا الكون كامل. انا عييت ما نحشم وعييت ما نقول كنشد فمي. ما تستاهلوش نتوما، طيحتوا الشماليات الطنجاويات والتطوانيات والعريشيات وجميع الشماليات. علي ويصل خدام على راسو، علي وصل ما مسوقش للكلاب بحالكم. علي وصال خليتو لكم، الله يعاونو، الله يسهل عليه، الله يخلي له الوالدين ديالو والاب ديالو، والهلا ينقص فيه ولا عمي الحاج ولا يزيد فيه، الله يشافيه له ويعافيه له. انا ما كنكرهش علي. ما كتمشيو نتوما كتقولوا هي كتضرب فيك، كنضرب حتى في شي واحد. انا ملي كنشوف شي حاجة فيها عاي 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 عاي، الله يخلي لكم ديما تعاوعاو بحال الجرا، كنخليكم ما كنادي حد. انا مشيت عند محبوبه، مشيت القنوات الاخرين، بحق انا كنقول لكم تبعدوا مني وعطيوني التسع كما عطيتو لكم انا، عرفتيني؟ ولا بحق نتينا يا ودي يا الشكامبه، يا وجه الشكامبه، نتينا يا الرياكشن، يا الحرايميه، يا اللي ولدتي في الحرام، ما بعدتيشي مني. غتشوف هاد الوجه هذا واحد اخر من عند ربيعة، غتشوف واحد اخر، كتسمعني؟ وانا كلنا محبوبه وديما محبوبه. هاد ال live يطيح غنزيد نطلعو ال vidéos، غنخدم عليهم ونطلعهم قدره الله. واخا باغية نبعد نوقف من هاد المهزلة، ما غنوقفش ضدكم. بعدوا مني وعطيوني التعشى يا الشارفات. فيما كانت شي شارفه طالعه معلقه في شي لايفات، ما بانت لكم غير ربيعة برشلونة قالت لك لا كضرب في علي. فوقاش ضربت فيه؟ فوقاش هضرت فيه؟ فوقاش هضرت؟ انا قلت لكم شحال هادي، صيفط لكم ال message، قلت لكم علي عمرو لا ضربت فيه، نبعد من الملف ديالو. واش نضرب فيه ما نضربش فيه. مهمتو عزيزه وغاليه بحال المهمة ديالي، وانا الاب ديالو الله يشافيه له. سمعت قالك مريض، انا بعيدة على علي، خليوني الثقة وما تشعلوش العوافي. خبرك ما تمسحوا الكابان عباد الله وتعبدوا عباد الله وما تعبدوش ربي اللي خلقكم، فهمتوني؟ انا بعيدة، خليوني في الملف ديالي، انا مع محبوبه وغنبقى مع محبوبه. وانتم اللي باغيين تشعلوا العوافي، انا وربيعة الريفية، ربيعة بعيدة عليا، ربيعة لا تواصلت معاها كنتواصل معاها في الخير، ربيعة ما كتهضرش معايا، كتبات معايا ليلة شاده معايا الخط، لا. وانتم اللي عينكم في ربيعة الريفية وفي عيني باغيين تطيحوا لي انا وتطيحوا ربيعة الريفية، والله لا لحقتوها. ديما ربيعة غنكونوا انا وياها مع بعضنا. علاه اقرب وقت الا بقى ربي في العمر وطول ربي في العمر غتشوفوني انا وربيعة الريفية هايده، وديك الساعات تقلا ولا تشوا ولا عملوا فوق الشوايه. انا بعدوا مني وعطيوني التسع، انا مزوقه فيكم، بعدوا مني عطيوني التسع. ما تطلعش تقول له العباده اللي كتسعى اللايكات، كلنا كنسعاو اللايكات، نتوما بيدكم كتسعاو اللايكات، ما جاتش غير عند ربيعة وقفت باللايكات، فهمتوني؟ وانا كنقول لكم من هذا المنبر، اللي بغى يعمل like يعملوا، اللي ما بغاش يعمل like ماشي مشكلة. انا فضلا انا ما كنقول لكمش بزز. السلام عليكم. وانا كنقول لك نصيحة مني رياكشن، انا مزوقه فيك، بعد مني الشرفة الهرفه، قون ديك الفكر اللي عندك، الباكيره اللي عندك يبعدك من اليوتيوب. نتينا واحد الانسانة حماقتي، خصك تمشي بويا عمر، كتبانوا لك غير القنوات. قالت لك حقا واد حقا، انا نفيت واحد الانسانة من اليوتيوب، هي مشات مريضه وكانت حمقى، الحمقى هي يماك اللي ولداتك، اللي ما عرفتش تربيك باش كتعاير سيادك اسياد سيادك يا الموسخه. لو كان في يماك الربح يماك وكطلعاتك من هنايا، حق عرفات يماك حرايميه، بنت ولدتك حرايميه، سمعتيني؟ حيت انت لو كنتي فيك الخير ما تضربش في المراة كبيرة عندها قرن وشي حاجة وزيادة. قوة البلاد عباد الله ديال تبع العيال عالي، تقوستي عليهم تمرضوا، تديتيهم سبيطار، قوة ديك البلاد اللي عندك بلوطات د الفكارن، فهمتيني؟ د الكراين، ما الفكارن ما عندهم بوعينين كبار، فهمتيني؟ انا مزوقه فيك. الا بغيتي انا وياك نعملوا محتوى، انت قلتي غنطلع قنوات بينا، انا معاكم. ياك بغيتو تاديوني تجيون عندي تجبدوني، وانا معاكم، انا معاكم، فهمتوني؟ نتوما تهضروا، انا بيدي عندي دوقمي ونقول اللي بغيت، اللي بغيت نقولو.